السلام عليكم الدراري، نتمنى واش كلكم كنتم مزيانين. معكم انيس. اليوم نوريكم طوموبيلتي، نديرو الريفيو ديالها مرسيدس سي ال 224 ماتيك اي ام جي لاين. فيها تقريبا كاع لي زوبسيون. غنشوفو معنا ليكستيريور ديالها، الباك اي ام جي كيفاش داير الانتيريور، ونمشيو ندورو بها واحد الدويره تشوفو السوغان ديالها كيفاش كتشد لي فيراج، ضرب لو 0 ديالها. غنوريكم هادشي كامل، بقاو معنا الدراري. الى عجباتكم الفيديو متنساوش البتي لايك البتي طابونمون. يلا سي بارتي. هادي هي الطوموبيله من الاكستيريور، الباكاي مجي في هاد لي بوس هادو في الكابو القدامي. لو سين مرسيدس هنايا، هذا السامبول مرسيدس فيه الانتيريور ديالو، فيه هذاك الرادار اللي كيخليها تفراني ملي كتكون طوموبيله قدامها فران دورجونس، وداك الشيء كيتعبر كلشي من هنايا. كاين واحد الكابتور الانتيريور دو سامبول مرسيدس. الفوق هنايا كما كتشوفوا كاينه الكاميرا ديالها، الكاميرا باش تكفين من القدام، هي اللي كدير هذاك لافي بانوراميك، كتصور من القدام ومن الكاميرات الاخرين اللي غنوريكم حتى هما. ندير لكم غران طونك باش يبان لكم هادشي مزيان. هادي لا غري ديامونتي بلاك باك كما كتشوفوا، هاد لي ديامون هادو مصبوغين بالكحل ديكرومي كما كيقولوا ليهم. في هاد لي كابتور هنايا حتى هما ديال لي فران دورجونس، ديال لا ديستانس، ديال داكشي كامل. مع الطوموبيله في هذاك لو باك تكنولوجيك ديال السوغان كيخليها تفراني في لوطوروت. كتبع الطوموبيله اللي قدامها، مثلا الا فرانات الطوموبيله اللي قدامها، الطوموبيله ديالك هي كتفراني كتبعها في لا ميم فيتاس. في هاد لالام القداميه بالليموني، مع فيها هادي بروميير اديسيون. العام الاول كيبيعوا اون بروميير اديسيون كتكون على العام الاول كتباع، وفيها واحد لو باك كتكون هي ديما اي ام جي لاين. وفي هاد لي فينيسيون هادو بلورانج، غنوريكم الجوان حتى هما فيهم فينيسيون اورانج. اللور ديال الطوموبيل الانتيريور شاو هادو لي فار مولتي بيم كما كتشوفوها مكتوبه هنايا مولتي بيم لاد. فيها 3 ديال البولات، وهادو كيعبروا مثلا اللي كنتي كدور في الفيراج كيدوروا معاك. الا كانت طوموبيله اون فاس كيهبطوا لي فار في جهته باش ما زعما ما تبرزطوش. وفي لا لين هادي هي اللي كتشعل بالبيض في بريزونس، وهاد لا لين هادي ملي كدير لها كلينيوطون كيشعل لا لين كتشعل بالليموني. فيها الطبعه مرسيدس بنز هنايا في لي فار الانتيريور داخل. هادو هما الجوانط كما قلت لكم، هاد الدراري بريميوم اديسيون 19 بوس. هادو فيهم هاد لا لين هادي الاكستيريور بالليموني، كيجيو دوريجين من الكراج بهاد البنوات بريدجستون هادو سبور مزيانين ران فلات. هانتوما ما كما قلت لكم الطوموبيل بريميوم اديسيون، فيها الطبعه هادي اديسيون هنايا مكتوبه. هذا الريتروفيزور في هذا الخط هذا، هذا الشرط هذا من هنايا كما شفتوا، واللي كيشعل فيه السينيافيل. والريتروفيزور فيه هذاك البوله الحمراء كتشعل باش ما كما كيسميو افيرتيسور دونغل مور. وهاد الكاميرا هادي من التحت، هذا الريتروفيزور الدراري تصوروا الثمن ديالو راه داير واحد 1000 اورو ولا ماشي. وفي هاد البوله هادي مازال لتحت، ملي كتشعل الطوموبيل بالليل كتشعل هاد البوله باش تضوي لك الباب ولي زونفيرونمون ديال الطوموبيل كامله باش تبان لك فين هي. شتي مطبوع عاوتاني انا مرسيدس بنز من التحت. وهاد الكاميرا هي اللي كدير كاميرا بانوراميك، تقدر كتفيلمي لك الجوانط باش متقاش ملي كتكون كتمانوفري باش تدخلها وتخرجها من البلاصه ديال الباركينغ، كيبان لك كلشي من الجناب باش ما تضربش الجوانط. هاد لوبسيون واعره في الحقيقه الدراري، غنوريها لكم من الداخل وغتشوفوا كلشي. هذا هو الجنب ديال الطوموبيل، لو تور ديال الشراجم حتى هو ديكرومي بالكحل. فيه هاد اللعيبه ديال الوسط مع الشرجم هادي مع اون كوبي، الشرجم ما فيهش لو مونطون غنوريه لكم. ولا السول بارتي كرومي واخا بلاك باك كيبقى هاد لا بواني هادي كتولي النص ديالها اون نوار والنص الاخر كيخليوه كرومي. فيها لوبسيون هذيك شنو سميتها كونفور مود، هكا تخشي يدك الا كانوا عندك السوارت في جيبك كتحل الطوموبيل بوحديتها.
كما قلت لكم مع الطوموبيل سي اون كوبي ما فيهاش لي مونطون دو بورت. زوينه هاد لوبسيون في لي كوبي كتعجبني بزاف، كتزيد ان بتي تاير في الطوموبيل. ها هي الطوموبيل من الجنب فيها طوا اوفرون، غنحلوه باش نوريوه لكم. نحلوه كامل كيتحل من لانتيريور بيان سور. شتا طفات تستناو الدراري تنشعلوها من البعد ونوريوها لكم. هذا هو اللور ديال الطوموبيل عاوتاني البريميوم، هذيك البريمير اديسيون كتبان عاوتاني من اللور. سبويلر اللوراني ربي البارشوك اللوراني فيه هاد الشرط الليموني بيان سور. هادو سي ديفو مبقاوش كيديروا ولاد الحرام لي بو. هادي سي اون فوس بريز دير حتى هي، ولكن زوينه كتزيد واحد تيتار كتكون عارف لايم جي لاين. هادوما لي فار ديالها اللورانيين كما كتشوفوا، فيهم هاد الكريستال داخل هو اللي كيشعل بالليل ملي كتفراني، وفيها مازال هاد الشرطه اللور في الباربريز اللوراني محال تكون كتبان ليكم، وفيها مازال عاوتاني هادو ملي كتفراني. فيها لي فيتر تانتي اللور، هادو فيتر تانتي ديال لوزين ماشي تانتي، دونك يعني كتكون تامبري. ها هي من الجنب الاخر عاوتاني طبعا بريميوم اديسيون عاوتاني كتلقاها في هاد الجنب هذا عاوتاني. البلاكيت دو فرام خلاوها كري، كنا داروها بالليموني حتى هي تكون جات واعره. هذا هو كتورك، خاصك تكون عندك الساروت في جيبك سينو ما كتحلش. هما الملتي بيم عاوتاني. هاد اللعيبه كتكون عاوتاني هاد الديفيزور، هذا دفو ديفيزور كيكون في لايم جي لاين. غنوريو لكم الموتور حتى هو كيفاش داير، واخا 2 لتر ماشي شي حاجه. شي سخون. هانتوما شوفوا الخدمه مرسيدس كي دايره، داكشي نقي ومقاد. موتور 2 لتر راك عارفينو كيكون مخبي. هاد البلاكه هادي سخونه بلا ما تقربوا ليها كتكون طيبه، الله يشد طيب على ام البيض والله. ها هي الباتري هادي الالترناتور، عفا واحد الباتري صغيره ملي كتفراني داك الالترناتور كيشارجي واحد الباتري هو اللي كيخليك عاوتاني ملي كتكسيري ما كتكونش لا كونسوماسيون كتير. هنا كدير البرودوي ديال الجهاز. وانا الدراري هذا هو الانتيريور ديالها كما كتشوفوا، توت لي سور بيكور ديال الكوير كلهم بالليموني. ندير لكم كاميرا كرون طونغل، شفتو كاع لي سور بيكور ديال الكوير. السياج الكونطارا في الوسط وكوير من الجناب. الكونطارات هو فيه الطبعه هادي سور بيكور بالليموني. كاين عاوتاني هنايا في السي دو بورت فيها لي سياج ريغلاج ا ميموار. وهنايا عاوتاني كاين داك لو سوتيان لومبير، كتنفخ لك اللور ديال لو سياج هنايا باش تكالي لك ظهرك مزيان. هادي لي باف بورن ماستر، هادو اون اوبسيون تا هما كيخلي لو سون الحقيقه لو سون ناضي في هاد الطونوبيل. فوالا ونوري لكم لي زوبسيون لو ريست بوندون لا كوندويت. خليكم معنا الدراري.
كيفاش داير هذا كما قلت لكم موتور 2 لتر فيه 190 195 واقيلا 195 شوفو كاتماتيك، يعني الطوموبيله لاصقه مفيستيه مع الارض، كتكون شاد فيراج ب80 100 ما كتحركش الطوموبيل. موتور 2 لتر في الحقيقه مزيان، ديجا تقدر تلعب به واحد شويه. الطوموبيله دابا في كونفور كما الشر ما فيهاش الصداع بزاف. عاوتاني لي زو بي اف وداك الشيء اللي كيزيدو لي فيلتر بارتيكول اللي كيزيدو في اوروبا راه بقاو كيخليو الطوموبيلات اللي كيديرو لا صداع لا والو، راك عارفين كلشي. دوزوها مود سبور باش تشوفو السوقان كيفاش كيولي. كما كتشوفو راه كاين شويه ديال ريبوندون، ماشي 190 شوفو كومام، راه شي حاجه كدير 0 ل 100 في 7 وقيلا 7 ثانيات ولا مع 7 وشي صريف. وديك كاتماتيك كيعاون مزيان. هانتوما غتشوفو كيفاش كتشد في الفيراج، كيتسمع التوربو تا هو كيطلق. الا سمعتوها الدراري المكان ورا كتسمع ديك داك البرد ديال التوربو. وصلنا للفيلاج بشويه علينا. فيه المود ايكو عاوتاني والمود انديفيديوال. المود انديفيديوال تقدر تبروغراميها كيما بغيتي. نديروها في مود ايكو ونوري ليكم. مود ايكو تا هو كيدير مبقاش فيها الصداع. بوليس شويه. كما كتشوفوا هاد ليكرون هذا كيبين لكم نيوتن متر اللي كيديفلوباو دابا، لي كيلو باسكال بحال قلتو العودان ديالها. لا طونسيون ديال لا باتري مازال مشارجي مزيان، وهادي لا بويسونس ديال الموتور. الزيت هنايا كيبان لكم بان الزيت سخون والماء مازال شويه بارد، خصو مازال يسخن شويه. راه عارفين هنايا كيكون داك هذا فيها لو غران ايكران، فيها دو كونتور دو فيتاس، تقدر تبدل لافيشاج ديالو، تقدر دير لي لانديكاتور ايكو، جي بي اس، جي فاس، شوفها فين واش كتدفع ولا مكتدفعش. هنايا الوسط تقدر دير موسيقى، تقدر دير جي بي اس عاوتاني، كاين بزاف ديال لي زوبسيون. لا راديو، لو تراجي، نافيغاسيون، تيليفون، اسيستونس ديال السوقان، موسيقى، لافيشاج تقدر تبدلوه. ولا مانتونونس تقدروا تشوفوا واش الرويد منفوخ. باغ اكزومبل هاد لوبسيون هادي واعره، كتشوفوا لا بريسيون ديال لي بنو واش منفوخين ولا لا، ولا طومبيراتور ديال هادو لي دوك لي فو دو فونتيلاسيون ديالها. فينيسيون ديك فينيسيون ديال مرسيدس فيها دوك لي لاد اللي كتنقص لا طومبيراتور كتشعلو بالزرق، كتزيد لا طومبيراتور كتشعلو بالحمر. كليماتيزاسيون ديالها كتصوت مزيان، كدير لها اوطو كتخليها هي اللي كتسيليكسيوني لا بويسونس ديال لا فونتيلاسيون. فيه هاد راست هادي ملي كتطفي الطوموبيل وتخرج منها كتبقى تسخن، باش ملي ترجع تلقاها مازال سخونه. هاد لوبسيون زوينه هاد. الفولون كما كتشوفوا هذا لا ام جي، فولون ام جي لاين فيني افيك الالومنيوم من هنايا مكال شوي. الفولون كوير نابا، فولون حقيقه رقب زوين في التوش ديالو. هانتوما واحد العقيبه نوريكم 0 100 كيفاش كيدوز. كتشوفوا راه في عقيبه وكوميم كتجر. الموتور فيها خفيف والطوموبيله زعما كتحس براسك في الامان.
السوقان كتحس بها لاصقه في الطريق، كتشوف هداك الجي فورس كيظهر، وفيها كوميم واحد تيبغي الا درتيها مود سبور وخليتيها حتى سخنات كيكون فيها واحد ماشي شي حاجه، ولكن فالي باليط عاوتاني الا بغيتي تخدم بيديك دوز لي فيتاس من الفولون. هانتوما شفتو الطوموبيل كيفاش كتمشي في مود سبور. نوريكم دابا مود ايكون، نرجعو اللور نوريكم بعد هاديك لوبسيون ديال لي كاميرا بانوراميك، كدوز مارش اريير كتشعل لك كاميرا بانوراميك. هادي ديال اللور تقدر اما من التاكتيل من هنا، اما تقدر عاوتاني من هنايا. انا هاد لاباري اللي كاين هنايا تقدر دوز بحال هكا، دير اما اللور غرون طونغل هذا بيتي طونغل بالكاميرا من الفوق عاوتاني، ولا غرون طونغل اللور بحال هكا، ولا بغيتي عاوتاني الجناب هادي ديال الجناب واعره الدراري، كيبان لك كلشي، كيبان لك الطروطوار، كيبانوا لك الجوانط ديالك فينا هما، زعما شي حاجه بلوس. هادي القدام عاوتاني الا بغيتي تصور قدامك زعما تشوف واش قربتي للحيط، ودير قدام كون طونغل عاوتاني. وهاد لوبسيون هادي الا بغيتي الطوموبيلات تباركا بوحدها حتى شي نهار ان شاء الله نوري لكم هاد لوبسيون الدراري. يلا دابا نرجعو اللور، ندير لها بحال هكا. شفتو بهاد الكاميرا هادي الفوقانيه كنعرف واش الطوموبيله فين وصلات، واش شفت التروطوار، واش قربت ليه. زعما هاد لوبسيون شي حاجه فريمون با مال. كما كتشوفوا هنايا الطوموبيله اون فوا كديرها اون مود ايكو كتولي كتدفع بالنيوتن ديالها، مكتبقاش تدفع بهذاك الكيلووات ديالها، بلا بويسونس ديال الموتور، كتولي كتدفع بالنيوتن. الكونسوماسيون ديال الطوموبيليه هادي الدراري كتشرب شويه، طوموبيل عزيز عليها شويه ليسانس 13 لتر في هاد الدوره هادي اللي درنا. حاليا دابا 10 لتر في مود ايكو، لكن شي زعما غادا في واحد العقيب. دابا نتمو هابطين، شفتو ملي كتم هابطه الطوموبيل كتشارجا ولا فرانيت عاوتاني كتشارج، وداك الشارجمون هو اللي كيدفع عاوتاني ملي كديمار. دابا هي غادا وكتشارجا، دابا مشارجيه، ولا وركت عاوتاني غتدفع بهداك الشارجر باش نقص لا كونسوماسيون ديالها. فهنايا باش تجمع نضاضرك هاد القضيه هادي زوينه هنايا فوالا هاد تشطو فغون تحلو تسدو، هادي ما كنخليها محلول. هادي اس او اس الا طرات لك شي حاجه الله يستر كيوريك هنايا. فوالا كتوريك هنا كيتحل لك هاد البوطون هادي، ولا وركتي عليها كتعيط لك على البوليس. الله يستر الله يستر. وهادي مرسيدس مير، هادي لا طرات لك شي حاجه ولكن ماشي اس او اس، زعما شي لعيبه خفيفه طردقات لك الرويده ولا كتعيط عليهم كيجيو اسيستوك. اوروبا كامله كتخدم هاد القضيه. وهنايا البالي عاوتاني الا بغيتي اللور تشعل القدام تشعل اليمين على اليسار. فهاد سميتو بار سولاي لاصق مزيان، كيشد هنا كيشد هنا كيشد هنا، فين ما بغيتي يشد كيشد. كاين عاوتاني لي سياج افيك ميموار، تقدر تهبط السياج ديالك من هنا تجر تطلعو
تردو اللور تزيدو لقدام. هادي ما فيهاش لي سياج كوير، فيها لي سياج شوفون، مفيهاش هداك لي سياج ريفخواديسون اللي كيبردو، فيها لي شوفون هنايا كتشعلو تورك عاوتاني كتهبط. وفيها السياج ميموار، دابا الا واخا تبدل مثلا تبدل لا بوزيسيون ديالك تزيد لقدام هادي تغيرها كتورك على عاوتاني كترجع لك في لا بوزيسيون ديالك. فوالا هنايا تقدر تفيروي ولا ديفيروي الطونوبيل. وهنايا عندك هداك الشي ديال الزجاج ريتروفيزور الا بغيتي تجمعو. فمازال هاد الرونجمون هذا هنايا هو شويه صغير في الحقيقه، ولكن براتيك تقدر تمشي فيه داك الشي ديالك. كندير فيه التليفون كنشارجيه بهاد الكابل هذا. وفيه عاوتاني هاد لابلاتين هنايا موريتكمش من هنا، كتعزل مود دو كوندويت واش ديناميك، تقدر تزيد في الصوت ديال لا غادي ولا تنقص من هنا. هنايا عندك لي كاميرا بانوراميك الا بغيتي بلا ما دير مارش اريير تشعلهم، ولا بغيتي تباركي بوحدها كتورك هنايا. الا بغيتي تشوف لي بارامتر ديال الطوموبيل كتورك على هادي. وهنا فافوري كدير اون اوبسيون اللي كتبغي نتايا كتورك هنايا كتدخل لك. هنايا تقدر دير جي بي اس من هنايا، التليفون الراديو والتليفون. نوري لكم الجي بي اس دابا ديال الطوموبيل كيفاش داير. الجي بي اس كما كتشوفوا داير بحال ما هكا. عندهم جي بي اس ديال مرسيدس واعر، تقدر تزومي تقدر ديزومي تتوصل الكرة الارضية، كيبانو لك حتى لي ساتيليت. هانتوما عشرة ديال لي ساتيليت فوق من راسنا الدراري. باش مزيان عاوتاني هاد الجي بي اس كيوري لك واش الطريق عامرة واش خاوية. شتو مثلا كيقول لك هاهما هنايا كاين لي طرافو فهاد لا ريجيون هادي تكون فيه لوطوروت عامرة شوية. الا وركتي هنايا يقول لك ها انت من فخيبور لفيفي كاينين 2 كيلومتر دي طرافو. فين عاوتاني ديك لوبسيون تقدر تقول لها ايه مرسيدس، ايه مرسيدس Oui, s'il vous plaît. amène-moi à Payerne. Quelle catégorie souhaitez-vous sélectionner? 1. L'itinéraire vers la destination, Payerne, est en train d'être calculé. شتي كما كتشوفوا هاد الدراري شي ساهل، تقدر تكون غادي صايق بلا ما تبقى مضارب معاها بي ايغريك، لا تقول لها مرسيدس وصليني لهاد القنت كديك ديريكت كتوري لك في جي بي اس. مالوغوزمون مازال ما كدويش بالعربيه، خاصك تدوي معاها بالفرنسي، سي ديجا با مال. هنايا كما كتشوفوا عندكم ديك لي زوبسيون ديال الضو، بغيتي تخليه اوتوماتيك ولا دير ليك فار كونستون لا فيت بريزونس. هنايا بغيتي تزيد في لافيشور هنايا تزيد فيه الضو. هنايا فران امان خصك تجر، هنايا كتجر الفران امان الا تورك كيتجر الفران امان هو شعل كتجر عاوتاني كيتحيد. كاين مازال بلاصه هنا الا بغيتي تجمع تحل الكوفر من هنا الا بغيتي تحلو. هنايا كاين هداك الشارجر سون فيل كتحط التليفون ديالك هنايا كتشارجا ولا تبرونشيه عاوتاني الا بغيتي نتا تبرونشيه. كاين هاد ميني يو اس بي هنايا ملي كتبرونشيه من هنايا كيدخل لك هداك شنو سميتو يا ربي ابل كار بلاي. تقدر تشوف التليفون ديالك في هاد ليكرون هذا وتشوف هداك جوجل مابس، تدخل بويكس واتساب، تقدر تجاوب في واتساب لي ميساج فوكو، تقرا لك لي ميساج ديالك. لكن خاصك ضروري تبرونشيه هنايا في هاد البريز هذا. فوالا الدراري هادي كانت اول فيديو في لاشين. الا عجباتكم خليو شي جيم بتي طابونمون باش نكمل لكم بحال هاد لي فيديو هادو، نجيب لكم شي حديد صحيح. ايوا خليو لي لي كومونتير تحت قولوا لي كاسكو جو بو اميليوري، كاين شي حاجه واش ما عجباتكمش نحيدوها، شي حاجه عجباتكم نعاودوها ان شاء الله. يا لا بروشين الله يعاون.